انا ادعو l'ISIE تراجع حساباتها وتعطي مده اخرى وتعطي الوثائق للعباد وتخلي الناس معناها تمشي في اتجاه انتخابات حقيقيه. انا ما نكونش شاهد زور على انتخابات غير عادله. هذا انا معناها نطلب باش الناس تفيق وتنتبه. راهو الوضع نتاع بلادنا راهو سيء ياسر، راهو اللي انتم ماشيين فيه اللي باش يسيروا راهو ما ينجموش، راهو ما ينجموش، راهو نقول لكم راهو ما ينجموش. حتى الفترة وقت اللي صار الانقلاب وانا حكيت قلت لكم راهو ما ينجموش، لانه فما دولة مع الاسف عملت ضغطت على الولايات المتحدة الامريكية، معروفة دولة واحدة هي اللي هي capable باش تقول الولايات المتحدة الامريكية لا، قالت لهم سيبوهم خليهم باش احنا نقعدوا لهين في بعضنا باش ما عادش نتلاهوا بها هي، انتباه باش تبدا الامور واضحة. توا c'est fini وفاء، ما عادش فما شكون باش يسكر الباب، معناها باش الامور ترجع لاماكنها. والعملية نتاع الانتخابات مش هكا، انا نقول لكم مش هكا، فهمت كيفاش؟ انا نقول لكم وعملية التسيير مش هكا، ونعاود الألف مرة اطلقوا صراحة الموقوفين. باهي، بناء على ذلك انا قلت ما نجمش نكون شاهد زور، انا ما نجمش نواصل المشوار، وعلى l'ISIE باش تصلح الخطوة نتاعها. وانا شخصيا معناها تعيط لي وتاخذ من عندي الوثائق. ما كانش الامور راهي مش باش تمشي بالطريقة اللي انتم تتصوروها. وهاني انا نقول لكم وفما معناها نحبكم تفهموا بين الاسطر، الامور مش باش تمشي هكايا، الظروف تاع بلادنا صعيبة ياسر. نعاود، الظروف تاع بلادنا صعيبة ياسر، وراهو كيف باش يتحملوه الناس اللي هما مستندين الفكر هذا والتوجه هذا والتيار هذا، هما باش يتحملوهم بعد.